بن عمي بنت عمي، السلام عليكم، كلشي مليح، وليد تا فاميليا viva. ما تنساش viva و partager، لان الخنشلة الهوكستانية يعني مستمرة. فشلت لهم اليوم ولكن كادت تنجح لولا يقظة الوفد المغربي في اليونسكو برئاسة سمير الدار. سي سمير viva بالله. اش وقع ياك اودي؟ لاباس. اسمعني نعاود لك القصه، راه هادشي مهم جدا. دابا كاين شي وحدين غيقول لك ويلي دابا القفطان، الزليج، البندير، احيدوس. لا بن عمي، هادشي راه وقعوا فيه معارك قدام القداش على المستوى الدولي. خصك تعرف بان تركيا منيضه الحرياطه على بقلاوه. خصك تعرف بان فرنسا مصنفه غا بن عمي، مسجله عندها في التراث ديال اليونسكو، مسجله الباكيت. شتي داك الباكيطه مسجله كتراث فرنسي بن عمي. ايوا باش غير تعرف بان التراث المادي ولا مادي مهم جدا، خاصة ملي كنشوفوا بأن ثمة الجيران يحاولون خنشلة كل ما يمكن خنشلته، يفشلون طبعا، والفشل هو العنوان ديال هذا الشيء اللي وقع البارح في اليونسكو، البارح واليوم. اسمع نعاود لك القصة بن عمي، تبع معايا التفاصيل. كل عامين في اليونسكو أي دولة عندها الحق تسجل واحد الحاجة في التراث اللامادي نتاعها، يعني واحد العام ليه واحد العام لا، ياك مزيان. وكل عام عندك الحق تسجل داك التراث المشترك، يعني كتكون شي حاجة مشتركة ولكن فيها خصوصيات ديال كل دولة، بحال مثلا الحنة اللي تسجلت البارح. الحنة ما كنديروش غير حنا، الحنة كدار يمكن في العالم كامل، ولكن كل بلاد كل دولة عندها خصوصية. والمغرب ديالنا، نعم سيدي ليك، سميتو السفير ديالنا في اليونسكو مع l'équipe نتاعو، مع وزارة الثقافه، مع الجمعيات، ها حتى هما خصنا نقولوا لهم viva، سجلوا لنا الممارسات ياك الفنية ديال الحنة اللي كتمشي مع الحنه، داكشي اللي كيمشي مع الحنة او سجلوه. نعم سيدي ليك، القفطان نتاع فاس بالقعده وداك الشيء، التفاصيل ديال التحنيه اللي كتوقع للعروس. مزيان مزيان. هوكستان، نعم سيدي ليك، اليوم والبارح خارجين في الاعلام جميع القنوات، المؤثرين بين مزدوجتين، تاثير نتاع والو، خارجين كيقول لك سيدي مبروك علينا، هي هو هي هو، سجلنا القفطان، سموه هما قفطان القاضي، هو copie نتاع نطع، يعني هايوا التزويره نتاع. قال لك سيدي قفطان القاضي ديالنا ما ديالنا، قال لك سجلناه، مبروك علينا. كلشي خارج فرحانين في التيك توك، في الفيسبوك، في اليوتيوب، في كلشي خارجين الزغارت والفرحه. سجلناها، ما معنى سجلناه؟ يعني كحل كحل المروكي. حنا ملي مشينا كنقلب، وانا نهضر على راسي، انا مشيت كنقلب كنقلب، كنلقى بان ما هو سجلوا شي حاجة سميتها القندوره والملحفه نتاع الشرق الجزائري. العنوان هو هذا، المتن اللي كاين في ذاك الصفحة نتاع اليونسكو هو هذاك، الصورة هي هذيك، ما تما لا قفطان لا والو، ما تما لا الذكر تاع القفطان لا الصورة تاع القفطان، ياك؟ وتابع الفيلم مازال طويل. اشنو مسجلين يعني كعنوان اللي باين؟ القندوره والملحفه، رغم ان القندوره والملحفه راه غينوضوا لهم التوانسة والليبيين عاود من الجهة ديال الشرق، هي بطبيعة الحال. لا، قال لك سيدي سجلناها حنا كذا كذا كذا. هما اش داروا في ذاك الملف فيما يهمنا نحن؟ خلينا من تونس وليبيا يدبروا بحينهم. فيما يخصنا حنا كمغرب وكمغاربه، اش داروا في ذاك الملف؟ ملي كتمشي تقلب في التفاصيل ديال التفاصيل، حطوا تما واحد الصورة ديال قفطان مغربي، قفطان كاين في واحد المتحف في هولندا. وشوف لك التنوعير ديال هوكستان، دخلوه بحال فهمتي، يعني يمشي معاه ما يشوفو حد، ومن بعد قال صافي تسجل، وذاكرين تما السمية ديال القفطان وما الى ذلك. واذا به في الجلسة نتاع البارح في الاكوادور ابن عمي، هادشي في الاكوادور يمكن ياك ولا الباراغواي؟ لا الباراغواي، الباراغواي. سمعت انا واحد الكلمات ديال السي سمير الظهر السفير ديالنا في اليونسكو كيقول، وكان ما كانوش بغاو الكلمة، يا ابن عمي الهوكستان بغاو يغلمطوه ما ياخذش الكلمه. نط الرئيسة قالت له انا امر بانني نعطي الكلمة للسي سمير الدار. السي سمير تكلم، اش قال السي سمير؟ قال ودي بان ما هو داك الشيء اللي وقع وداك التسريب اللي تما راه فيه شي حاجة ديالتنا، هذاك راه قفطان تاع الفاسي اللي دافعينه حنا في 2025. بالمناسبة المغرب دافع العام الجاي 2025 القفطان sec بتفاصيله، بالخدمة ديالو، بالمهارات اللي غادية معاه، بالطريقة باش كيتخدم، بكل شيء، المعطيات كاملة المتعلقة بالقفطان. هي قال لهم راه هذوك خوتكم ديال هوكستان راه شنو داروا. قدم الاعتراض، يعني ڭليساوه، فهمتي، بالتخبيه، داك الشيء ديال بحال شي واحد داخل العراضه اللي معروضين ها هما، هو كيدخلوا في المزاحم، داكشي بغاو يدخلوا داك القفطان مزاحم تما. فتم الاعتراض، تم قبول الاعتراض، واليوم تم تشطيب داك الصورة نتاع داك القفطان والكلمة نتاع قفطان في داك الملف نتاع الجزائر. تم التشطيب من طرف اليونسكو على هاد محاولة السطو. ويا ريت كون كانوا زعما جابوها زعما هكذا رجله ويحطوا السمية ويحطوا الصورة في الاول. لا لا، داكشي اللي ساوه لداخل، حاطين الصورة ديال داك الجبه، ماشي الجبه، ديال داك القندوره وداك الملحفه. المهم اللباس ديالهم، حنا ما نعايروا اللباس ديال حد، الله يعاون كل واحد، ولكن باش دير الخنشله غا بن عمي ودير وتبدا باش تسجل باش تقول حقا راه القفطان ديالي، لا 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 غا بن عمي لا. هوكستان مرة أخرى، مرة أخرى يا هوكستان تثبتون فشلكم الذريع في مواجهة رجال البلاد، في مواجهة المغرب والمغاربة. بن عمي في اليونسكو اليوم كليتو صفعة المافيا، أي شفار أي مخارب باغي ديروا ها داكشي السي مسي، دوز من هنا دوز لهيه. وقبل كدا هادي طالقين داك العوج، داك شهرزاد لابسه واحد القفطان، قالت لهم القفطان ديالنا. شهرزاد انت ما خصكش تلبسيه كاع القفطان، عندها مولاتو، عنده مولاتها، عنده عندها سعيد القفطان عنده مولاتو، لا مولاتو المغربيه. يا بالله راه واخا تقول ديالك ما كتعرفوش تلبسوه. راه شفت انا القفطان كيفاش يعني اللي كيمشي من هنا بالدار البيضاء من فاس كدا هادي ملي كيتخدم هنا وكيمشي في اطار ما كيجيش معكم بنات عمي في الجزائر، والله العظيم غير سمحوا لي الجزائريات خواتاتي الله يعمرها دار بيبا، ولكن لبسوا. شوف كاين الجبة القبايليه ها الله يعمرها دار الزين وكل شيء واعر، كاين اللباس النايلي، كاين اللباس نتاع مزاب، كاين اللباسات هكا ديال انتم باغيين غير فين تشدوا معانا وتفشلون وتفشلون. هذا هو المشكل. يا ريتكم كنتوا كتربحوا شي ريال والو وتقول ايا bye سلامه، bye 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 bye.